يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أسرعوا بالجنازة فإن كانت صالحة قربتموها إلى الخير، وإن كانت غير ذلك كان شر تضعونه عن رقابكم. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا الديك فإنه يوقظ للصلاة. الحديث صحيح عند الإمام أبو داود. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا لا يريد به رياء ولا سمعة بنى الله له بيتا في الجنة. الحديث صحيح في السلسلة الصحيحة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصلوات عند الله صلاة الصبح يوم الجمعة في جماعة. الحديث صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم مربوع بعيد ما بين المنكبين، يعني كتافه عريضة بلغتنا، يعني عريض المنكبين، كتافه كانت عريضة، له شعر يبلغ شحمة أذنه. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة فلينفس عن معسر أو يضع عنه. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أكثر الأنبياء تبعا يوم القيامة وأنا أول من يقرع باب الجنة. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا وضع الطعام فخذوا من حفته وذروا وسطه فإن البركة تنزل في وسطه. الحديث صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا قبري عيد وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيثما كنتم. الحديث صحيح عند الإمام أبو داود. صلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.